بسم الله الرحمن الرحيم. مكملين مع بعض في سلسلة شرح جداول بيانات جوجل بالعربي جوجل شيتس بالعربي. برضو ما زلنا بنتكلم عن الدوال بتاعة صم. هتكلم دلوقتي شوية عن حاجة أدفانسد شوية في دالة صم. ازاي استخدم دالة صم مكان دالة صم اف. اقدر عن طريق دالة صم استخدمها عن نفس الاستخدام بتاع دالة صم اف بالظبط، وهشرح بطريقة مبسطة ازاي في الفيديو ده. اول حاجة بس كده نسيت اقولها، ان انا لو جيت وعملت سيلكت للخلايا مثلا بتاعة الاهمال دي كلها كده مرة واحدة، بعدين جيت عند القايمة بتاعة الدوال، جيت عملت سيلكت للدالة صم على طول، وهو حط دالة صم حط جواها الرينج اللي انا عامل له سيلكت في الخلية اللي تحته بالظبط، ولو دوست انتر جاب لي المجموع بتاعه بالظبط. تمام، على طول لو انا عامل سيلكت الرينج ده كده، جيت عند القايمة بتاعة الدوال، جيت اخترت دالة صم، على طول بيحط الرينج اللي انا عامل له سيلكت ده جوه القوسين بتوع دالة صم، وبيجيب لي المجموع على طول. طيب دلوقتي ازاي استخدم دالة صم مكان دالة صم اف؟ طبعا دالة صم اف هي دالة شرطية، يعني بحدد شرط معين وبجمع على اساسه. يعني انا لو عندي الاجمالي ده وعايز اجيب الإجمالي بس بتاع الصنف مثلا رقم 2، كنت بحط دالة صم اف بالشكل ده، وبعدين بحط النطاق اللي هو بتاع المعيار بتاعي، اللي هو من سي 2 لغاية سي 31 بالشكل ده، من سي 2 لسي 31 بالشكل ده. بعدين بعمل كوما وأنا عندي المعيار بتاعي اللي أنا عايزه. المعيار ده وليكن مثلا اكتب من 2 قوس كده، واكتب صنف 2. بعدين اعمل كوما تاني، واحط النطاق بتاع المجموع بتاعي اللي هو من جي 2 لجي 31، واعمل برضو F4. دي كانت القيمة بتاعت إجمالي المبيعات بتاعت الصنف رقم 2 بس. طيب أنا عايز بقى بطريقة بدالة صم بس استخدمها تديني نفس القيمة دي من غير دالة صم اف. لو انتوا فاكرين وانا كنت عملت كتبت الرينج بتاع الأصناف اللي هو من سي 2 لسي 31، وسألت سؤال هل بيساوي الصنف اللي أنا عايز أجيب المجموع بتاعه اللي هو صنف 2، كان بيديني فولس على طول بالشكل ده، لأن هنا مكتوب صنف رقم 3. لو عايز ده يشتغل على العمود كله كنت هدوس كنترول الت وانتر عشان ادخله جوه دالة اري فورمولا، والاقيه عمل له اهو لما يكون صنف 3 او صنف اي حاجة بس صنف 2 بيديني فولس، لو جيت عند صنف 2 بيديني ترو، جيت عند صنف 2 بيديني ترو. فولس او ترو ديت احنا قلنا ان هي في المعادلات الفولس بصفر الترو بواحد. لو انا جيت عملت ضرب الخلية اللي هي بتديها اللي هي فيها فولس أو ترو ديت في الخلية اللي فيها قيمة الإجمالي، يا إما تديني صفر، يا إما تديني القيمة بتاعة الإجمالي، يا إما تديني صفر يا إما تديني القيمة بتاعة الإجمالي. أنا عايز أجي هنا عند العمود ده وأعمل الخطوتين بتوع اللي أنا عملتهم في العمود ده وفي العمود ده من العمود ده على طول. فهاجي هنا هاجي في الآخر كده وأقوم عامل ضرب العمود ده كله مرة واحدة، هقفل القوس كده
عشان أحط الضرب برضه جوه دالة أري وهدوس انتر، فجالي نفس القيم بالظبط. طبعا هنا هيتضرب ده في ده تاني، فالدنيا كده قيمة كبيرة، فأنا خلاص العمود ده مش عايزه، همسح القيم بتاعتي كده. دلوقتي أهو أنا جاب لي القيم لما تكون الصنف رقم 2، ولو صنف رقم 1 أو 3 أو أي حاجة تانية مديني القيم بصفر. تمام، فأنا عايز أجيب مجموع العمود دوت. هاجي كده أخش جوه الدالة دي، وهاجي هنا وأحطهم جوه دالة صم بالشكل ده. نخلي بالنا بس من الأكواس. حطيت قوس بعد دالة صم على طول، وقوس في الآخر عشان يجمع القيم دي، بس اداني نفس القيمة بالظبط. فأنا قدرت عن طريق دالة صم بس إن أنا أستخدمها بديل لدالة صم اف بطريقة تانية. أنا برضه أنا قلت السلسلة دي بشرح فيها حاجات كتير بالتفصيل، فبشرح حتى بطرق مختلفة ممكن نستخدمها لو أنا حابب. هفترض إن دالة صم اف مش شغالة معايا لأي سبب من الأسباب، ممكن أشتغل بدالة صم عادي، أستخدمها نفس الاستخدام بتاع دالة صم اف، حاطط شرط واحد بس يبقى تشغيل دالة صم اف. طبعا نفس القصة أنا ممكن أشيل كلمة صنف ديت، أحط الخلية اللي فيها كلمة صنف 2، هي نفس القيمة طالعة معايا بالظبط. كده إن شاء الله أنا خلصت دالة صم ودالة صم اف ودالة صم اف. إن شاء الله في الفيديو الجاي هتكلم عن دالة صم برودكت، دالة جديدة من دالة صم، دالة اسمها صم برودكت. نتقابل إن شاء الله في الفيديو الجاي.